شو؟ قرش لا. ما بدك تسبح مع القرش؟ لا. ليش؟ بخوف. بخوف؟ ايه. وانت؟ انا بحاول. بتحب تسبحي مع التمساح؟ ايه برافو عليكم. الاولاد طالعين لوالدهم شجاعين. واحد هذاك لا، هذاك طالع لامه. البنت بتحب تسبح مع التماسيح. كيف حالكم يا اصدقاؤنا؟ شو حياتي؟ شبه بن أمه شبه. قال خايف من القرش. والله ما خايف. والله حتى الكبير، انا بتعرف. حتى نحن ما يطلع. انا ليش بيتهيالي مثلا بس كون عم بسبح بالبحر عن جد. لحد تاريخ اللحظه من انا وصغير، بس كون عم بسبح بتخيل انه في حدا لاحقني بده يسحبني بالمي. عن جد. أنا كمان. انا بتعرف. بدك اسد؟ يا عيني عليه، يا عيني عليه، يا عيني. جهزوا كلهم. طب يلا حبيبي مشان ما نتاخر. بس عندي. انا ما. انا انا كمان ماشي ماشي. عرفتوا؟ كمان. كلنا هيك لابسين، حتى أحمد وين؟ كله مزبط. والله هيك على السرير بس كل واحد. احمد كمان. هلا رح اخذهم. امبارح ما قدرت والله احجز، ونحن وحظنا بصراحه ما قدرت احجز. انا ما في حجوزات، فبدي جرب نحن نروح ونشوف. ما بتعرفوا ان شاء الله تزبط معنا مشان الاولاد ما تقدر. يلا ان شاء الله بابا رح نشوف. احسنتم. كيف حالكم يا اولادي يا احبابي؟ احباب الله انتم احباب الله. ايه احباب الله لاني ما حدا. برافو عليك. شو بدنا نعمل هلا رايحين على هذا المنتجع. هذا في سباحه مع الدلافين، في سباحه مع الاسماك، اسماك كبيره يعني جميع انواع الاسماك حاطين. سبحان الله. ما انتوا رحتوا معنا صحيح؟ بيعرفوا يمكن بيعرفوا هذا المكان. فراح نروح نحن نجرب، يا يسبحوا مع الدولفين يا يسبحوا مع الاسماك. نعمل شيء يعني إنه بس في حديقة مائية كمان. وفي حديقه ماء. المهم راح نجرب انه ما نطلع ايدنا فاضيه من هونيك مثل ما بيقولوا. يا مع الاسماك يا مع الدولفين يا بالمدينه المائيه يا بالبحر يا ان شاء الله نلعب بالرمل. المهم الاولاد ما يعني انا والله بهمني يسبحوا مع الاسماك. الموضوع شوفوا موضوع سفر وهيك صار فجائي يعني مثل العاده. لو ما حسيت انه بالفعل انا قرب علينا الضرر مزبوط 100%، ما صار هذا الشيء. لا والله ببالي الموضوع، هي هديه نجاحهم. عرفتوا؟ هلا عملنا لهم شيء حلو وغرفه وكذا، بس خلص الولد انه انا هديه نجاح. ان شاء الله تفرشتي شو ما عملت، بس انا بهمني هديه نجاحي. فالفكره انه ان شاء الله نلحقهم يا رب. لان طيارتهم صباح الاحد بتكون يوم السبت بالليل. عرفتوا شو؟ يعني صباح الاحد طيارتهم. وعلى الله لنشوف شو الله هيك بيخلق معنا، شو بصير معنا. بدي منكم ما يعني ما تزعلوا. انا خلص بيكفي. انا يعني زعلي انا لحاله هذا بيكفي. عرفتوا شو؟ يعني انا عم شوف الردود. لا يا جماعه في شيء اضطراري. يعني واحد والله لا يكلف الله نفسا الا وسعها. هي اول شغله. الانسان بالنهايه نحن بشر، والمحاربه مع الاسف عم تجي من ناس ما بيخطر لك انه تحاربك. وموضوعي حساس. اللي فيني مكفيني. ما تزعلوا. راجعين هن باذن الله. لاني انا مثل ماني شايفكم، والله مثل ماني شايفكم. وان شاء الله اكون بالفعل عند تفكيري. شو بابا؟ بتصيحوا لي؟ لا ما حدا صح لك. ما تعرفوا لي احمد؟ ما اسمع انا صحت شيء احمد. يعني انا شو اسمه اللي بدي اياه بس يكون اولادي عندي بحمايه. يعني شو هي الحمايه؟ انه انا خلص معي حضانه فيهم. انا وصايه مؤقته عم بتهدد كل يوم صحت لدرجه بلشوا يناشدوا الدول. خبرتكم. فانا خلاص تعبت. وعندي شغلي. انتبهوا في شغله كمان. انتوا انا رح احكي لكم رؤوس اقلام. يعني ما بدي كثير انا فوت بالعمق. انا عامل شغلي وعامل مؤسس كل شيء هون في البلد. ما بيهمني اي سلاح يكون ضدي. ما بيهمني اي حدا. ومين بولادي. يعني أنا ما بيهمني فوت بجدل ومشاكل. عرفت شو؟ هذا الشيء كله بيأثر علي، بيأثر على سمعتي، بيأثر. يعني في ناس جديدة كل يوم عم تفوت لعند ريتشو ومنوش. برجع بنفهم غلط. مليت وتعبت وانا اطلع اشرح السيرة من اولها لاخرها. عرفت شو؟ بس اي حدا بيشوفني انا يعني بده يشوف انه كيف راحوا الاولاد، ينظر بالاسباب ويراجع. يراجع الفيديوهات، يشوف انا شو اللي خلاني اضطر اتصرف هذا التصرف.
عرفتوا شو؟ فالاولاد الهدف من نزلتهم مو انا رح اخلص منهم، لا هدف منهم انا بعرف شو عم يصير لقدام. عرفتوا شو؟ وانتم عم تقولوا امبارح ريتشو ليش حكيت شو عم تخطط؟ هذا ما بده تخطيط، هذا ما بده تخطيط ابدا. يعني الام انا موجوده رح يقولوا للاب هدول مو وصايه، هدول صاروا بحضانتك بس. عرفتوا شو؟ فالموضوع ما بده تخطيط يعني، وما بده، القانون واضح. فهمتوا علي شو؟ فأنا حكيت علنا، وكمان بنفس الوقت قد أعذر من أنذر. يعني الأولاد مازال عم تطلعوا علي وبدك أولادك وبتناجدوا وما رح نهدى ولا رح ننام لحتى يصيروا أولادك في حضنك، لأنه هن عند حدا يعني حاططهم وين؟ أنا حاططهم تحت الأرض يا صيدناية عندي، أنا أبوهم وهذا بيتهم وحياتهم. فالفكرة وما فيها إنه أنا خلاص وصلت معي حدا حسيت بإنه رح يصير في ضرر كامل. فالاولاد بيضحوا لهم معي فتره هيك صغيره ان شاء الله وبيرجعوا. هون في لهم مدارس، وبسوريا في لهم مدارس. لسه المدارس اصلا بسوريا بدها حوالي الاسبوعين، فممكن نحن ان شاء الله باذن الله خلال هالاسبوعين هدول اكون خلصت الامور بالكامل، الاجراءات القانونيه، بس بحيث سكرت يعني ما السلاح اللي بايدهم سحبته انا. عرفتوا؟ تهديد. وبعدين ما في داعي انتم يعني عفوا امبارح رايحين عم تقولوا لها بدك تتنازلي، لا تتنازل، مين طلب منا؟ خلص هن بس ينزلوا لحالهم، الاجراءات القانونيه هي بتمشي، ما حدا بده اياك تتنازلي. وحتى اذا حبيت والله حبيت يعني انا جاهز للاولاد ويعيشوا، وقلت لكم والله في نفس الليفل اللي هن هون عايشينه واحسن، انا جاهز للاحسن، وان شاء الله بقول وبفعل. انا ما انه والله بس هيك كلام. عرفتوا شو؟ فاما انه خلص ما في داعي الاستفزاز، يعني ما تروحوا وتكتبوا يعني. عرفتوا؟ بس على العموم يعني انا بتشكر. يعني هي امبارح بالفيديو في لايف شو حكيت؟ ما بتنازل وما بعرف شو، ما بنزل على سوريا، خلص هذا بصير عند القاضي، هذا بيسرع لي انا كل ما حكيت، فانا راح اكون ممنون اكثر. بس انتم ما بقى يعني خلص خلوا الامور وخلوا قانون ياخذ مجرى. بس انا شو بنص علي القانون، شو بيفرض علي، على راسي من فوق، مقابل انه ما نأذي بعض وما نضر بعض، وقت تتركنا بحالنا، ما بدي شيء انا منها. شو بيقول لك هلا اذا بدنا نحكي شرعا، اولادي عندي على فكره في سن بالشرع، هدول من زمان انا عندي، بس ولكن قانون بدنا خلص. شو بيقول القانون؟ بدنا نتصرف. السن لل16 بحق لي حضانتهم، هي حضانتهم، ما بتحق لك بدها اياهم. فانا بدي امشي هون هيك، انزل ما حدا مراقبني، ما حدا منتظرني، ما حدا عم يحاربني، ما حدا عم يسحب سلاح اللي هن اولادي ضدي. عرفت شو؟ والله يعذب مثل ما عم تعب، الله يعذبهم مثل ما عم نتعذب انا وهالاولاد. والله موقفي اخر مره بالمطار، وهي والله يمكن الاعداء بتزعل عليك، يمكن شو اسمه يعني مواقف عم بنحط فيها والله بتقصر العمر يا جماعه، والله بتقصر عمره للواحد. الحزن ما منيح، الزعل مو منيح. ما عم بفهم انا ليش عم نوصل لهي المراحل. عرفتوا؟ والله ما لك يا اخي، اعتبرت حالي اللي وصلت معهم لمرحله في امور انتم برا ما بتعرفوها. قلت لهم اخي انا رح اعتبر حالي قتلت قتيل، قديش ديتوا لتتركوني بحالي؟ شو حط مقابيله؟ اي شيء يعني اعتبره قتيل، وجاي تحط لك اولادي عندي. غلطت انا لانه اولادي عندي فتحاربت من مين؟ طب من الاساس ليش بعتوهم؟ ليش كل يوم والتاني بدك ما بدك كل يوم؟ ليش لدرجة طلعت كل أمة الله صار يطلعوا معها جيستات ويلا يلا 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 يلا. لا شايف هلا امبارح ما بتنازل انا والله. لو تخرب ما حدا طلب، لا تعملي شيء انت بس رح نشتغل على انه نخلص من بلاكي وشرك انت واهلك، وهالناس اللي عم ترفع حساباتها حساب اولادك انا رح اعرف اديرهم.